بصي بقى هنا خبر الكحه، يعني آه. اكيد انه الكحه دي مشكله بتؤرق ناس كتير قوي، سواء لسبب او لاخر. في ناس عندها حساسيه من تغيير الفصول، في ناس بتشرب سجاير كتير ولازم تبطل، في ناس بتشرب شيشه ولازم تبطل، في ناس بتتعرض كل يوم بسبب طبيعه شغلها او مسافات كتيره لاتربه او دخان او عدم عربيات او حاجات زي كده. طبعا وفي مرضى حساسيه في طبعا كمان تغيير الفصول اللي احنا وتغيير فيه. الفصول طبعا زي ما احنا فيه، فطبعا بتبتدي تشتكي من السعال اللي هو كحه يعني. بنلاحظ كلنا انه بتزيد حدته بالليل. اي الم في جسم البني ادم، اي مشكله، اي نقطه ضعف بتبتدي تئن على البني ادم بالليل، تزيد بالليل. اسمه السعال الليلي. في موقع اسمه اكسبريس قدم مجموعه من النصايح اللي يعني للناس اللي بتعاني من المشكله دي. طبعا احنا عارفين يا هبه بالبلدي كده يعني انه عسل ابيض ومشروب دافي، صحيح. وايه كمان؟ زيت نعناع، ورق جوافه. ورق جوافه. ليه بقى؟ بس بصي، انا العسل الابيض ده فعلا ويخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. ده للكحه، ده للحروق، كل حاجه، ده للجروح، ده يعني سبحانك يا رب، سبحانك يا رب، سبحانك يا رب فعلا. يعني دراسات على فكره غربيه وفي اماكن كتيره بره بتاكد على اهميه العسل النقي، طبعا مش المضروب. ورق الجوافه طبعا حلو لو مغلي. نغلي ورق، نغلي شويه ورق جوافه، وده حاجه متاحه وموجوده. واللي مش عايز يغلي ورق جوافه بيجمع العطار، بيشتري جاهز، بيبقى موجود، مواد طبيعيه جدا ما فيهاش اي كيمياء. بس بالنسبه للعسل تحديدا الرسول عليه الصلاه والسلام اوصى بشراب العسل. يعني ايه شراب العسل؟ انه سبحان الله ليه لما نحط معلقه عسل على كوبايه ميه وندوبها كويس ونشربها على الريق، دي بتمنع بلاوي كتير زي ما بيقولوا. الله ينور عليك. بالظبط كده، هي شراب العسل. صح. لو مش عايزين ندوب ومش عايز يدوب، اصل العسل مش راضي يدوب، ناخد معلقه عسل ونشرب وراها شويه ميه. الشغلانه يعني. فدي وصفه سهله طبعا. وبرده اي مشروب ساخن زي الاعشاب، زي شوربه الفراخ، ولو تعصر عليها ليمون ممكن تزود الكحه. فيفضل المشروبات دهيت بدون ليمون، لان الحمضيه بتاعه الليمون احيانا بتهيج الشعب الهوائيه.